106 وعنده الحركات، تصيبو في اطار طبيب، avocat. اه زعما ومن بعد يا اخو ما فهمتش زعما. متزوج وعنده دراري. متزوج عنده دراري، هاو كيف؟ ما فهمش يا اخو، ما فهمش. زائد مع الزائد ولا مانيش فاهم يا اخو. انا نقول لك النساء ما يحبوش واحد يتمسخر بيهم، النساء. النساء ما يحبوا واحد كيما هما. ايا d'accord ريت. مساكن. ايا d'accord. ما تهمهمش المظهر الخارجي، المراة يهمها تخرج معها راجل وفحل وترفدها وما تخليهاش تجوع. كيف قال 106 وما قال راجل فحل؟ ما فهمتش يا اخو، فاهم روحك. وما تخليهاش شفايه لصحاباتها وما تخليهاش شفايه la famille. المراة تحب هكا، المراة ما تحوش غير تشيك تشيك. نتوما عبالكم نتوما دايرين oui. ما تحوش غير تشيك تشيك، نتوما عبالكم. كاينه ولا ما كاش؟ كاينه صح. نتوما دايرين المراة للجنس ماشي. كاين عباد هكذا يا اخي، الله يهديهم شريك. الله كاين عباد شريكي كيما قال يا اخو زليكا. نتوما عبالكم نتوما دايرين المراة للجنس ماشي. الله يهديهم يا اخو. الله كاين عباد شريكي عباك انا في 2028 يا اخو، مازال كاين ناس با با والله الوقت اللي حقنا له يا اخو. عبالكم نتوما المراة ما عندهاش قلب، عبالكم نتوما المراة ما تحسش. خصك بامو. فهمت؟